نتوما يخ الدراري كحلوش. راه طلع دابا تما، راه عمرو طالع عندي، حق الله الا عمرو سالم. غير اللي يجيب شي تاويل الخير اخوتي. نطلعو نشوفو شنو كاين خوتي. راه هو مشى مع حمام ديالي اللي هي مع حمامي، راه هو فين واقف. شوفو كحلوش اخوتي، شفتو اول مرة خوتي يطلع للسجن هناك، راه هو فين. خايف. نتوما خوتي كحلوش، اول مرة غادي يطير، اول مرة في حياته غادي يطلع لهنا. المهم اخوت يخرب لينا كحلوش، ان شاء الله ما يهربش معنا حسني غيجد اخوت. يلا خوت، يا واش الخوت، معكم امين فلوق، فيديو جديد، نهار جديد كما العادة الخوت. الفيديو ديال هذا النهار حمق ديال بصح وهربان ديال بصح كما قريتو في ال commentaire خوتي. فيديو الاساطير اليوم اخوتي، فيديو ما يمكنش الخوت. الفيديو كما شفتوا في ال miniature وكما شفتوا في مقدمه الفيديو، كحلوش هرب لينا، ماشي هرب لينا ولكن المهم دابا راه في السطح، ما عرفناش واش هرب ما هربش، واش غيولي واش ما غيوليش، والله ما عارفه اخوت. دابا راه حنا مرونين اخوتي، شي حمامه جات، دعاو يا ربي تكون كحلوش يا ربي ما خرجش. دابا نشت لحقاش شفت الظل، شفت تما بنت لي الحال، شفتو خرج واش كحلوش جا. واخوتي صبر صبر، ما نوريكم حتى حاجة والو، دابا ما نوريكم حتى لعبه. ولكن اسمع اسمع اسمع، قبل ما نبداو الفيديو، قبل ما نكملوا هذا الفيديو، اسمع قبل ما نكملوا هذا الفيديو، برضوجوا اخوتي، برضوجوا اخوتي. دابا عندنا واحد التحدي 300 متابع، برضوجوا الخوت. خصنا غير مور هذا الفيديو هذا على القليل اخوتي نوصلوا 350 متابع. دابا حنا في 320 22، دابا ما باقي لنا الا 9 22 39 واحد اخوتي. كلشي يدوز اخوتي، كلشي يدوز اخوتي. برضو خصنا نوصل 300 متابع، ما خاسرين والو. والناس اللي دازوا عند رياض فلوق شكرا لكم بزاف، شكرا اللي قالوا جا عند امين فلوق. كنرحب بكم اي واحد جا عند حمام السيفيان، وكنشكروا حمام السيفيان على الفيديو اللي غيدير معنا. والفيديو الجاي اسمع اسمع، هذا الفيديو الجاي حمق ديال بصح وهبيل ديال بصح. عرفتوا علاش اخوتي؟ غيكون هو نهار الحد وغادي نصوروا فيديو في السوق، ومع من؟ مع الاخ موعد فلوق، مع حمام السيفيان كما كتعرفوا حمام السيفيان وسميتو والد اخوتي. المهم الخوت غنصور معاهم فيديو ان شاء الله، وغادي نشريو ما عندهم الحمام، غادي نمشيو نشريو لنا حمامات السياب، اللهم بارك اخوتي، وغيكون فيديو حمق ديال بصح. المهم اخوتي والله اخوتي انا كنحفظكم بالله، وصلتوا لنا لهذا الفيديو، اسمع اسمع، وهذا الفيديو وصل مورا هذا الفيديو 350 متابع الفوق. اي حاجة بغيتو نجيبوها لكم نجيبوها لكم، بغيتو نديرو لنا مسابقة نديرو مسابقة، اللي بغيتو نديرو giveaway نديرو giveaway. معنا واحد الاموره قالت لنا مساكن تقول لي دوزني معاك في المقدمة، دوزني معاك في المقدمة، دوزني معاك في المقدمة. انا نوريها لكم دابا مقدمه حمقى اخوتي. يلا اموره، ها انتم اخوتي عم خالد حلوشه كيبان لكم اليوم اخوتي، اللهم بارك. وهضر هي ما تحشمي اخوتي، انا حشمانه منكم. كيبان لكم دابا هضري مع الناس، هضري. ما بغيتش يدير لي abonner، 300 متابع، لا abonner، ما ديرش abonner، دير abonner. لا قبل واش دير abonner، دير له abonner، قال لك لك abonner. شنو يا خويا كنقول لك سامح، انتم خويا كنقول سامح. المهم الخوت بقاو معانا دابا نمشيو نشوفو كحلوش واش رجع ولا ما رجعش، وراه ما يمكنش اخوتي، وان شاء الله يرجع، ان شاء الله غيرجع. بقاو معانا الخوت. والامير ديالنا عاد هنا عندنا هادي خوتي، ها هي نحلو عليها باش تخرج. كنت قبل نسد عليها هنايا سجينة الحديد اخوتي ديالنا. دابا عندي خلي ما هكا نتوما شنو لازم اخوتي. يلا اللي بغى هادي مرحبا، يلا 300 abonnés، واللي جا فيكم الاول اللي عندي، اللي جا عندي الاول فيكم عندي مرحبا به، نبيعوا له بنت رقيه الثمن اقل ثمن الخوت، اقل ثمن، مرحبا بالجميع. ولكن ما تجيش عندي الا ما وصلناش ل 350 للفوق. يلا الدراري ما كنوصلوا 600 مشاهده، 700 مشاهده، ما كتفرج ما خاسر والو. خلي معاك واحد ال abonné اخوتي. وها هو عادك حلوش، عادك حلوش تما، عادك حلوش. راه محميمه ديالنا تبقى راه من فوقها عادت نتوى البيضاء كانت كتسالي، راه عاد جات. راه هو جونيور حطت ليه اخوتي. شو كحلوش عاوتاني بدا كيطير دابا. الشيء ملي اول مرة ديال الطيران ديالو كيبدا كيطير موراها. هانتوما شوفوا اخوتي، اللهم بارك اللهم بارك. اللهم بارك. تكير اخوتي، شو تكير. دابا هذا مع كحلوش شنو غيخرجوا؟ شي حاجة الاصل اخوتي. هانتوما هذا هو الواحد اللي كيطير راسو بلا ما يحتاج يطير اخوتي. تما شوف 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 اخوتي، اللهم بارك في كحلوش. وراه ما كاملش الجناحان، وراه ما كاملينش الجناح. هانتوما شوف اخوتي، هانتوما شوف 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 شوف، الله يبارك، اللهم بارك، شوف، اللهم بارك. هانتوما راه فين وقف، شوف فين وقف اخوتي، راه ما يمكنش الخوت. هاو تما هاو كيضرب. هانتوما اخوتي، الله يبارك اخوتي، راه فين واقف، راه ها هو اخوتي فين واقف. ها هو جاي، هو جاي، ها هو جاي في هو ولا كاين تحت، هو في السطح مع الحمام تما. اللهم بارك اخوتي، الفيديو راه غيكون هبيل الخوت. هرا هرا هرا، ها هو طار. هيا خاطري عندك يكون هرب، خلي خوتي يكون هرب. يا كحلوش يمشي منا، ما تمشيش لنا شي كحلوش. بقاو معنا، نطلعوا عندهم، نطلعوا عندهم خوتي، نطلعوا نتولعوا في كحلوش. كحلوش اخوت تما كحلوش دابا يبدا يساري اولي هو حسني لبس المعزه اخوتي. وديك البيض عرفتوا فوقاش شوف واحد البلاصه. يخ فين واقف، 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 واو فين واقف، واو واو اخوتي. عندنا كاين كيستقع عندنا شي حاجه، راه ما يمكنش تمشي لنا كحلوش اخوتي. فين هو كحلوش؟ فين هو؟ راه شوف، راه الحمام فين هو، ها الارض شو فين، وما عطاش وجهه لعندنا، عطي وجهه بالظهر. يا خا الدراري، ولكن ما نخافش عليه، عارفو غيرجع. المهم اخوتي دابا حتى ما كتشوفوا راه حنا في وحله كبيره. رجع وبقى كيطير كيطير كيطير. ثم كما شفتوا بقى كيساري، بقى مشى وقف وهضر. المهم راه كمل ديك اللعبة ديالو. إيه دابا غادي نساليو هذا الفيديو نحبسو. المهم اخوتي راه غادي الفيديو الجاي غيكون نحط لكم نهار الحد ان شاء الله، مع ما يجي عندنا سميتو موعد اخوتي باش ناخذ من عنده، وان شاء الله غادي نمشيو نصورو عند رياض vlog مور الفيديو د الحد. ما بقاش اخوتي كنحط لكم الفيديوهات غير على قبل الموحد، راكم عارفين اي واحد عنده الباك ولا عنده sixième اخوتي ولا quatrième. الله يسهل عليكم اخوتي ويوفقكم ويوفقنا اجمعنا الخوت. دابا كحلوش راه خالعنا اخوتي كما كيبان لكم دابا. المهم دابا وصلنا حتى الفيديو، الا رجع دابا نحط لكم فيديو شورت قصير، فيديو قصير اخويا، نقول لكم راه رجع. لا ما رجعش حتى الفيديو يجينا لحد ونقول لكم واش رجع ولا ما رجعش. ولا الا ما حطيت لكمش الفيديو عرفوا ما رجعش، حطيت لكم الفيديو عرفوا رجع، وان شاء الله يرجع اخوتي. راه بدا كيدور وجهو لعندنا، بدا كيتحرك اخوتي، بدا كيتحرك. ها هو دور وجهو جهتنا اخوتي، دير شي حركة. ودابا خليه وما خوت. دابا نهبطو نتولعو خوتي مع لا ما يجي، ونقول لكم شي لعيبات للناس اللي بغاو يبداو الحمام. نقول لكم حقاش الفيديو هانتوما نقول لكم السلسلة كي غتجي هاد السيمانة الجاية خوتي. صبروا غير ننزل بعدا، نقول لكم دابا السلسلة مع لا ما ندخل. خوت السلسلة هي غادي نسميك نوريك كيفاش دير تبدا الحمام. انصحك ما ديرش العنبر، كاين السما، العنبر اخوتي كيمرض وسميتو كيمرض وفهمتوا بزاف د الحوايج كيوقع له. يعني العنبر ما اول مرة غتبدا الحمام ما تبداش بالعنبر اخويا، ما تبداش بالعنبر. افضل نوع تبدا به، افضل نوع تبدا به عندك الكناريو اخوتي، ما كيمرضش، ماشي ما كيمرضش، ثقيل في المرض ديالو، فهمتوا؟ هانتوما اخوتي وباقي كيبغي يتزاوج السيافن اخوتي او القلاب. تقولوا شكون هو القلاب؟ واش عندك شي قلاب كدا وريه لنا. القلاب اخوتي هو جاكوب. هاي واش خرجات تبارك الله. راه عندنا واحد في الفيديو الجاي ونكون واحد المفاجاة كاينه لداخل، من هنايا لداخل داخل. نشوف بكم واحد اللعيبة وانتم شوفوا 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 راه من داخل راه في كتبنا اخوتي، ولكن حتى الفيديو الجاي باش تعرفوا شنو كاين مزيان. يلا اخوتي كما العادة كان معكم امين vlog في هذا الفيديو. و 350 متابع اخوتي. يلا اخوتي ورديونا اخوتي باش تقدوا عليها اخوتي، عارفكم قادين عليها وقادين تفوتوها. يلا دابا ما نقول لكم والو، تايق فيكم وكنقسم لكم بالله وصلت 350 متابع. وصلنا ل 250 ل 300. اول واحد فيكم غيجي لعندي نقول لكم دابا البلاصة بال exact، سيدي بوجيده فاس، جنان دريسي. وصل لي شفت الجنان دريسي حدا القهوة ديال الجزيرة الخضراء تما، سول عليا، يقول لهم غير امين راه غيجيبوك حتى لعندنا خوتي، ومرحبا بكم. اول واحد غيجي عندي غياخدها. يلا هي واحد التحدي، ولكن اخوتي ما تجيش الا ما كانش عندنا 250 الفوق. انا جيتي مرحبا بك، تاخدها فوق الراس والعين اخوتي. يلا اخوتي يلا نتشافوا.